بيرو نقدن لمعت عداغان تقراي نكيلاتات مزقبان نقدن كيلاتات داتان تكالو سرعات نقدن مزمان زغل تقبار توكور سلطنا أبا مهابي ركب بتي زقات أماز انت تاوخوينات مخنيات هاسي ازبزحو سرعات عداغات تقراي مزمان بتغراتي سرح كمزلو زقلتو دايركتر اتي بيرو دكتور رجع برها سلطنتي ستوهابم سلطنا بتغرات تخطاتي لهم نعدم اجامم كوفيو تسويت كمزقبر لهم حبيروم كم كل قدمت زنبارنا حزب دحرته سرعنا سلازلنا تم صقمات المقراف بزلنا عقمي او عرس مركسانا خوينا نصرح مسرحت سلازخونو بزونه تردينا صباح كتفؤكم لم كتفؤكم زلنا زلو او زريا تግራይ خيو زلو صلاون نعو بزطع منقد زي خونس نحزبنا ننقاداينا بزطع منقدي سرحتن مسرح كم حزبين قدمت كنقصل كم بيرون سلطون صورين قلقالوت نمحاو استجمره ناي ديجيتاليزيشن سرحت سلازخونه بو منفس تردنا اينات سلطنا كنوسد زغبنا علم بصحتو كابزلا بركم عباله ندحريت ستعرف سرعه نقد تግራይ نمزمان زخل سرحتي يسرح كم زلو دما دايركتوريت نقدن مزغبان فقاد اتي بيرو ايتعوت ارغاي نقلص غيرام سلطنازي مانيኛውም ነጋዳይ ኣብ ገዝኡ ኮይኑ ኣብ ቢሮኡ ኮይኑ ንግድ ፍቃድ ሓድሽ ንግድ ፍቃድ ከውቲ ይኽእል ክስርዝ ይኽእል ከመሓይሽ ይኽእል ካፒታል ክዕቢ ይኽእል ኩሉ ነገር ማለት እዩ ስለዚህ ታዩ ዝቅንሰሉ ዘሎ ሓደ ጊዜ ሴቭ ይገብራሎ ካልአይ ቴክኖሎጂ ተአታትሎ ሳልሳይ እናትዋና ደሞ ምሰባት አይራኸብን ዘሎ ምሰባት አይራኸብን ድሕር ንብል ኮይና ሙሉ ንክራይ ሰብሳቢነት አይ ቃላን ዘሎ ማለት እዩ ስለዚህ እዚ ከመይ ዲጂታላይዝ ንግወሮ ዝብል ምሰሞያ ተነጋጊርና ሲስተም ዲቨሎፕ ጌርና سلطنا اينا نهب زلنا مالتي سلطنت بغديوم بتي زرخبو سلطنا عقم فطيروم سرعت نقدين مزمان اجامم كم زفصمو ارغاغيصوم حزونت نغاداي قطتا تغلغالوت كركب حتو بزقرولو وان قلطف ملاشينا هنهو زلنا منغلتاع كي رخبه غلغالوت اب غزو خوينو بأوانو سلط زوانن صوري زوانن غلغالوت رهولن كالوت سيكتراتون نز غلغالوت بأونلاين زريالو منغدي قدمنا ببيرو نقد خيد كم زمص زي تباله قطتا تغلغالوت كافتي سيستم ريوم غلغالوت سهولو منغدي كنفطر نخلينا نحنا بتسلطنا مسرت كم لسرح نعوون لهابنا نحنا ون لهمزي سلطنا اللي وسدون لنا نعوون مسرت لحجزنا تلحجز ملو حجز لهابنا نسوون نايتو ديجيتاليزيشن تتقامن مغبار احنا دلوات فينا نسرح لنا مالتي